السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعمل الطالب أنا السلطان القحطاني، الشعبة أولى 3. معانا اليوم مرض السعال الديكي. السعال الديكي هو عدوى بكتيرية تسبب التهاب شديد في الجهاز التنفسي، ويتميز المرض بسعال شديد ومتكرر يتخلله صوت نفس يبدو وكأنه صياح ديك. السعال الديكي الأعراض تشبه الإنفلونزا في البداية، تتطور إلى كحة ذات صوت مميز تنتهي بشقة صوت الديك أو سعال يعقبها قيء. نوبات كحة شديدة تؤدي إلى تشنجات، مضاعفات خطيرة مثل الالتهاب الرئوي والغيبوبة. طرق العدوى: الرذاذ المتطاير من المريض. طرق الوقاية: التطعيم ضد المرض، العادات الصحية السليمة، التهوية الجيدة. كيف تتخلص من السعال الديكي؟ لقد ذكرنا أن أعراض السعال الديكي: الرشح والحمى، احتقان الأنف، احمرار العينين، الكحة الشديدة. الوقاية منه: تجنب التدخين واستنشاق الغبار والأتربة، تناول السوائل والعصائر الدافئة، تناول العسل الأبيض صباحا، تناول الأعشاب. وأيضا هناك وصفات لعلاج السعال الديكي: شرب الخل بالعسل، غسول الخل بالفجل، الخل بالبرتقال، الخل بالزنجبيل، والخل الحار. وهكذا ننتهي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.